اليوم راح نكشف سر مهم يخلي لهجتنا العراقية محبوبة ومختلفة عند الجميع، ويمكن أول مرة تعرفونه فعلا. لهجتنا العراقية ما ظهرت فجأة، لكنها ظهرت عبر تاريخ طويل امتد لآلاف السنوات من حضارات عظيمة متعاقبة. كل كلمة نتحدث بها تحمل أثر حضارة وتاريخ، ولهذا تحس اللهجة العراقية قوية وراسخة أكثر من غيرها دائما. العراقي لما يتكلم كلامه يكون بإحساس قوي، ولهذا الكلمات تحمل حرارة وتجربة وخبرة، مو مجرد أصوات فارغة. أكثر شيء يميز لهجتنا العراقية هي أنها تجمع بين القوة والطيبة، بين الحنان والصرامة، وبين المزاح والجدية. حتى نبرة الصوت باللهجة العراقية لها خصوصية، لأن العراقي بطبيعته يعبر بوضوح ويعرف يختار كلماته المناسبة جدا. الغريب أن كثير من العرب أو الدول العربية يحبون يسمعون اللهجة العراقية، لأن بها لمسة موسيقية سهلة على السمع فعلا. اللهجة العراقية هي أيضا مشهورة كثيرا، وهذا يجعل الكلام قصير لكنه يوصل الكثير بلا مقدمات طويلة نهائيا. لو تلاحظ بعض الكلمات ترى إنها تنقال بنغمة خاصة جدا، تحس بيها روح المكان والمجلس والناس والبساطة. والأجمل أن اللهجة العراقية انتشرت كثيرا بالمحتوى العربي، وكل يوم نشوف ناس يقلدونها لأن تأثيرها قوي وممتع. والعراقي من يتكلم يحسس المقابل أنه صديق، واللهجة العراقية تحس كأنه تبني علاقة فورية وتخلي الجو مريح جدا. لو نرجع لجذور الكلمات، ترى أن أغلب كلماتنا خليط بين العربية القديمة والسريانية والأكادية وأحيانا الفارسية البسيطة. هذا المزيج من الكلمات تصنع لون فريد للكلام، بحيث يصعب تكرارها بأي لهجة ثانية مهما حاولوا يقلدونها صراحة. ومو بس اللهجة، حتى طريقة السوالف تختلف، لأن العراقي يحب يدخل بالمهم بسرعة ويترك اللف والدوران، لهذا تحس أسلوبه مباشر وواضح ومرتب، ومع ذلك يبقى به نوع لطيف من المزاح العفوي جدا. الكثير ما يعرف أن العراقي يستخدم أمثال قصيرة قوية تضرب الهدف مباشرة وتوضح الفكرة بثانية. ويا هذا كله تبقى اللهجة العراقية مرنة، تتغير حسب المكان والموقف، لكنها تظل محافظة على هويتها. وكل محافظة عراقية لها نغمتها الخاصة، لكن يبقى الجو العام واحد، وهذا يعكس روح العراق المتنوعة جدا. الأشخاص من خارج العراق يعشقون للهجة العراقية بسرعة، لأنهم يحسون بها هيبة وبساطة بنفس الوقت تماما. وأهم شيء، اللهجة العراقية تحمل مشاعر حقيقية تحسها طالعة من القلب، وهذا يخلي الكلام يدخل للقلب مباشرة. ختاما، اكتبوا بالتعليقات رأيكم باللهجة العراقية، وشنو أكثر شيء تحبون بيها، وشنو الكلمات اللي تريدون تسمعوها.